جبت لك اختي الوصفه السحريه اللي غادي تخلي لك رجيلاتك تيشعلوا الصيف كامل، ما ديري لهم لا وصفات لا والو. عرفتوا يا البنات، هاد الوصفه هذه خطيره بزاف بزاف. هاد الوصفه يا خواتاتي كتنقي الرجيلات، تتحيد لهم الكحال، لا طراس تاع الصنداله لا طراس تاع الشمس. عندك شي كحوليه يا اختي في رجيلاتك، كلشي تتحيدو لك مع هاد الوصفه هذه. والمكونات ديالها ساهلين وبساط، كلشي عندك اختي موجود في الدار. حتى لما كانش اختي ماشي مشكل، تمشي اختي تشريهم ليا من عند العطار. هاد الوصفه البنات راه خطيره واعره بزاف كما قلت لكم البنات. هاد الوصفه تتخلي الرجيلات ديالك الصيف كامل اختي وهما تيشعلوا، ما تبقايش ديري لهم كاع الوصفات، ما تبقاي تحطي لهم حتى وصفه. هذه هي الوصفه يا اختي اللي غتخلي لك رجيلاتك بيضين نقيقين حميمرين، يعني موردين. غادي تحيد لك لاطراس تاع الصنداله، غادي تحيد لك لاطراس تاع الكحال، اي حاجه كانت عندك اختي في رجيلاتك كتحيدها. واول حاجه اللي غادي نحتاجو ليها، غادي نحتاجو الصابون البلدي اولا الصابون الاسود. والصابون البلدي راه فيه انواع، كاين الصابون البلدي اللي تيكون اللون ديالو احمر، وكاين الصابون البلدي اللي تيكون اللون ديالو خضر، وكاين الصابون البلدي اللي تيكون مايل للقهوي. المهم البنات انا درت معلقه كبيره تاع الصابون البلدي كما تشوفوا معايا، وغادي نشد المعلقه وغادي نبقى نطرف فيه مزيان حتى يولي لي على شكل كريم. المهم البنات مع الصيف راه تيكون شويه جاري، المهم غتبقاو تطربوا فيه هكا حتى يصبح عندكم على هذا الشكل هذا. والصابون البلدي البنات راه ما تيخطا حتى شي دار، تشريوه اخواتاتي غير عند العطار وخذوا منه غير درهم، يعني راه كافياكم. ودابا غادي نضيف خماره تاع الحلويات، الخماره الحمراء يا البنات، غادي نضيف منها معلقه صغيره، ماشي الخميره تاع الخبز، الخميره تاع الحلويات البنات. وخميره الحلويات راه تتنقي الرجيلات وتطردهم بيضين. المهم البنات شفتوا الوصفات راه عندهم واحد الاسرار اللي هي كبيره بزاف. راه كاين اللي تدير اخواتاتي غير وصفه وحده وتتهنيها من جميع الوصفات من بزاف تاع الحوايج، وكاينين شي بنات اخواتاتي راه تيضلوا يقلبوا هاد الوصفه هذه بحال هذه لا هاد الوصفه زينه لا هذه وما زيناش، بحال مقمرين تتصيبهم اخواتاتي غير كحلات زركات، يعني البشره ديالهم تتولي لا علاقه. وهنا اخواتاتي جبت لكم واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف للرجيلات ديالكم في هذا الصيف. المهم البنات كما شفتوا انا ضفت معلقه تاع الخماره تاع الحلويات، ودابا غادي نضيف معلقه تاع المايزينا اولا نشا الذره. المهم البنات غادي نخلطوا هاد المكونات مزيان حتى ينسجموا لنا ويوليو لنا على شكل كريمه. ما تقولوليش البنات راه بلا الخميره تاع الحلويات انها غادي تضركم في الرجيلات ديالكم، لا يا البنات، غادي غير تبيضهم لكم وغتردهم لكم تيشعلوا شعيل. طلعوا البنات في رجيلاتكم في يدياتكم في الوجه ديالكم، راهي الا ما طليتوش في راسكم راه ما كاينش اللي غادي يطلع فيكم. سمعتوني يا اخواتاتي، انا دائما تنجيب لكم الوصفات اللي تيكونوا في المستوى. ودابا غادي نضيف الماء تاع الاكسجين الديكاباج البنات، عندكم النمره 6 ضيفوه، عندكم النمره 9 ضيفوه. المهم غادي نضيف منه جهد معلقه صغيره. وما تقولوش لي راه غادي يزرق لكم الرجيلات ديالكم، لا هذا راه غادي يخرج لكم الوسخ اللي عندكم في الرجيلات ديالكم، غادي يحيد لكم الكحوليه، غادي يحيد لكم الزروقيه، راه تيرجع كل شيء وسخه البنات. يعني فاش نديروا هاد الوصفه هذه وتنديروها الرجيلات ديالنا ما كتاثرش عليهم، بالعكس راه تتبيضهم وتتخليهم تيشعلوا شعيل وما فيها باس البنات. الا كنتو تديروا بحال الصحراويات تبارك الله ما شاء الله عليهم. شوفوا يا البنات راه هي في الدار دائما لابسه التقاشر، ما كتحيدهمش من رجليها نهائيا. تيديروا الوصفات البنات وتيديروا التقشرات ديالهم وتيخليوهم النهار كامل، وفي العشيه يا خواتاتي فاش يبغيو يخرجوا اش غادي نقول لكم تيحيدوا التقشرات من رجيلاتهم، عرفتوا رجيلاتهم تيشعلوا الشعيل. انا يا البنات رانا معاشرهم وعارفاهم اش يديروا. المهم البنات غادي نضيف معلقه تاع البابريكا اولا التحميره. المهم البنات وغادي نخلطوا هاد المكونات مزيان كما قلت لكم البنات. شوفوا راه الناس القدام يعني جدواتنا كانوا تيديروا غير الصابون البلدي مع التحميره، الصابون البلدي البنات مع التحميره، وتيديروا الرجيلات ديالهم وتيضلوا بهم النهار كامل، وفي العشيه هي اللي تيحكوا رجيلاتهم. عرفتوا فاش يحكوهم كيسيوليو رجيلاتهم تيضويو. علاش البنات ما تتبعوش الطريقه اللي كانوا تيديروا جدواتنا اولا الطريقه تاع الصحراويات؟ لبسوا التقاشره البنات والله العظيم. عرفتوا راه الرجيلات فاش كتلبسي يا اختي التقاشره ديالك، عرفتي فاش تحيديهم راه كيبقاو شاعلين، ما كيشدوا لا سموريه تاع الشمس لا حتى شي حاجه.
المهم اخواتي، انا ما حدي هنايا في الصحراء ومعاشره مع البنات الصحراويات، غادي نبقى نجيب لكم من عندهم ان شاء الله الوصفات اللي كيديروا والوصفات اللي تيكونوا ناجحين ان شاء الله. غير يا خواتاتي ما تبخلوش عليا، الله يعطيكم الستر والله يعطيكم ما تمنيتوا، والله يغلبكم على من عاداكم البنات. لما ديروا لي واحد اللايك في هذا الفيديو وكثروا اللايكات اخواتاتي باش يطلع لا فيديو ويستفد الجميع، والبارطاج البنات تاع الوصفه. الله يعطيكم الستر مع حباباتكم وصحاباتكم، وديروا لي شي تعليق زوين بحال القلب ديالكم اخواتاتي، ما فيها باس. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجعلها في ميزان الحسنات ديالكم. ودابا كما شفتوا معايا اخواتي، انا ضفت معلقه صغيره تاع الجليسيرين، زيت الجليسيرين. زيت الجليسيرين البنات راه تيبيض بواحد الشكل اللي هو عجيب البنات. واللي ما عندهاش زيت الجليسيرين تقدر تضيف غير زيت الزيتون، ولا ما عندكمش ما تضيفوا حتى شي حاجه اخواتاتي. المهم البنات كما شفتوا معايا راه الوصفه ساهله مهله، والمكونات ديالها بسيطه بزاف بزاف البنات. غير لما بغيتوش تهلاو في راسكم البنات المعيزات، نوضوا ديروا الوصفه. الله يعطيكم الستر، نوضوا بيضوا الرجيلات ديالكم، وحيدوا اخواتاتي لاطراس تاع الصنداله ما فيها باس، وحيدوا ديك الكحوليه اللي تتكون الصيف. دابا يا البنات راه تنبغيو الرجيلات يكونوا بيضين، والبنات راه ضروري من الوصفات تبقاو ديروهم حتى في البرد. راه ماشي حتى توصل الصيف هي اللي تنوضي اختي تبداي تديري في الوصفات، لا اختي خاصك تبقاي على طول العام وانت كديري في الوصفات. كما قلت لكم البنات الصحراويات راه كيبقاو على طول العام هما كيديروا في الوصفات وكيديروا التقشرات. المهم اخواتي هذه هي الوصفه تاعنا تاع اليوم، والطريقه ديالها البنات غادي تشدوا هذه الوصفه هذه غادي تطلوها على رجيلاتكم كامله، يعني الصبيعات القدمان كل شيء البنات طلوها مزيان على رجيلاتكم، وخذوا ليا واحد البلاستيكه وغلفوها بها، ولبسي لي اختي التقشرات ديالك فوق ديك البلاستيكه صافي يا اختي، وبقيت تشقي بها النهار كامل ما تحيديهاش من رجيلاتك. وفي الليل اختي حيدي لي ديك البلاستيكه وحكي الرجيلات ديالك ودهنيهم اختي بشي مرطب، وشوفي لي رجيلاتك كيفاش غادي يصبحوا. غادي يوليو اختي رجيلاتك بيضين نقيقين، ما فيهم لا لاطراس لا كحوليه لا زروقيه لا حتى شي حاجه يا خواتاتي. غادي يخرج لك هذاك الشيء كله غير وسخ ان شاء الله. فاش غتجربيها غترحمي لي الوالدين عليها. راه وصفه من اروع الوصفات، وصفه صحراويه 100% يا البنات كيديروها الناس الصحراويين، وانا جبتها لكم من عندهم باش نتوما تستافدوا بها. راه ما فيها حتى شي مكونات اللي تيكونوا صعاب، يعني مكوناتها ساهلين وبساط. غير حيدوا العكز كما قلت لكم ونوضوا جربوا. الكره عندكم جربوا وحكموا. جربوا يا البنات وردوا عليا الخبر في التعاليق باش الناس يشوفوا التعاليق ويزعموا حتى هما ويديروها. ودابا ما بقى ليا الا نقول لكم بالسلامه عليكم، فيديو جديد ووصفه جديده. غير ما تنساوش اخواتاتي ديروا لي واحد اللايك في هذا الفيديو. الله يعطيكم الستر والله يعطيكم ما تمنيتوا.